مرحبا بكم. اليوم جيت نهضر لكم على واحد الماده حيويه، واحد الدواء طبيعي اللي هو الزعتر، اللي نتمنى يكون في كل بيت. كنجيبوا هذا زعتر وراق، انا كنفضل نشري على مطحون. كنشريو وراق ونغربلوهم في هذا الغربال، عنده العيون شويه كبيره، كيخرج داك التراب كامل، نغربلوه مزيان، داك التراب كله كيهبط. ومن بعد كنقيوه ولا كنصفوه، كنقيوه مزيان من الحجر، من الشوائب، من العواد، كيكون فيه بزاف ديال الحوايج. انت شوفوا، ردوا بالكم كاين الحجر، اذا نقيوه مزيان مزيان. الزعتر راه مفيد بزاف ومعروف في الدول الابيض، البحر الابيض المتوسط كيتناولوه بكثره. فرنسا، ايطاليا، اسبانيا، اليونان، قبرص، لبنان، هادو تركيا، هادو كاملين كيستعملوا الزعتر. كيجي في لي سوب، كيجي في الحوت، كيجي في الدجاج، كيجي في مقبلات بحال الدنجال، بحال الفلفله، بحال كيجي مزيان بزاف. نتمنى تستعملوه لانه ماده حيويه، ماده ودواء طبيعي مفيد بزاف. فهو فيه منافع كثيره. كي هو عنده القدره باش يحيد البكتيريا والفطريات، مضاد حيوي، علاج التنفس، حل مشكل السعال والربو، تخفيف انسداد الالتهاب، الشعاب الهوائيه المزمنه، كيحيد الطفيليات، البكتيريا، كينظف الدم، كيحيد الم دم الحيض، كيحيد الالم مسالك البوليه، يخفف من الم الراس ويعقم الجسم، يقوي الذاكره ويعالج الكليتين، يعالج الم البطن، الغثيان، نزلات البرد الشديده، كيحيد الديدان بالمعده، كيحيد الاكزيما من الجلد، التهاب اللثه، مضاد حيوي، عسر الهضم، كيحيد التخمه والعسر الهضم، كيمنع السعال والاسهال. واللي مزيان بزاف فيه، اللي مزيان واللي عجيب في هذا الزعتر، وهو مكافح الامراض السرطانيه. نعم، مكافح الامراض السرطانيه، كيمنع نمو الاورام السرطانيه. سبحان الله، هذه الماده الحيويه جميله بزاف، كيمنع نمو الاورام السرطانيه اللي ما فيه واحد الفيروس المناعه ديال المناعه البشريه، الاش اي في. فهو جميل بزاف. اليوم غنطحنوا هذا الزعتر، يعني نقيتو، غنطحنوه في الطحان الكهربائي ونديروه هنايا في هذا الغربال هذا، ونرجع لكم باش نوريكم المراحل الاخرى ان شاء الله. سيداتي، شوف لاحظ من طحنا، ها هو مطحون، رجع مطحون، رجع ماده مطحونه. وهذا اللي كيبقى من فوق الغربال كنلوحو، ما نستعملوش، كيبقى بحال التبن. كنحصلوا على هاد الزعتر بحال هكذا مغربل مزيان. غنديرو واحد البقال ديال الزاج، ونعطيكم وصفات وطرق كيفاش ديروا تستعملوه، سواء طرق مطبخ او طرق الدس ديالنا، الصحه الدس ديالنا. الوصفه الاولى للحصول على زيت الزعتر اللي نستعملوه في الم البطن، كندهنوا به البطن ديالنا، او المفاصل كندهنوا به المفاصل، ولا السعال كندهنوا به شويه الصدر ديالنا، كتكون عندنا السعله كندهنوا شويه، مزيان بزاف ومفيد. كنجيبوا واحد الكاس صغير ديال الزعتر ما مطحونش، هنا خليت شويه ما مطحونش، كاس صغير ديال الزعتر وكاس صغير ديال زيت البلديه، كنخلطهم هادو بجوج، كنخلطهم مع بعض، نحركو مزيان مزيان، نحركو هاد المواد، نحركوهم مزيان، نخليو هاد الزيت نغطيوها، نديرو هكا واحد الطنجره ولا جره، ولا نغطيوها ونخليوها معرضه للشمس مده 2 سيمانات، اسبوعين، نخليوها في الشمس. ومن بعد كنبداو نستعملوها كزيت الزعتر، المفاصل، الصدر ديالنا، السعله، ولا البطن ديالنا الا حرقنا. الوصفه الثانيه مفيده للجهاز الهضمي. عندكم عسر في الهضم، عندكم الم في المعده، كنجيبوا واحد معلقه كبيره ديال الزعتر مطحون وكنديروه في الكاس. كاين جوج ديال الطرق، كنديروا الطريقه الاولى هي هذه، ونضيفوا عليه الماء،
ونخليوه واحد 4 ساعات. نخليوه مزيان، نحركو، نخليوه واحد 4 ساعات. ومن بعد كنصفيوه مزيان، نحركو بحال هكذا، ونخليوه قدر مور 4 ساعة هكذا. نخليوه حتى كيطلق مزيان، ما بارد بيان سور. نخليوه بحال هكذا يطلق مزيان داك الزعتر، ونصفيوه في الصفايه في كاس اخر، نصفيوه ونشربوا داك الماء ديالو. كاين طريقه اخرى اللي انا كنستعملها شخصيا، كنجيب الزعتر شويه، واحد معلقه صغيره، كناخذها وناخذ موراها كاس د الماء. حتى هذه مفيده بزاف، وحتى هي كتدفع الالم والمعده والجهاز الهضمي. الطريقه الثالثه، كنجيبو شويه الزعتر، كنديرو في هاد الكميمسه هادي، كنكمسوه بشي توب ديال الشهده ولا ديال هكذا الكريب يكون رقيق، وكنكمسوه مزيان ما يكونش كيسيب. نكمسوه ونشموه، نديرو اللي كان فينا الزكام، نشموه مزيان، نستنشقوا داك الرائحه ديال الزعتر، مفيد بزاف لنزلات البرد. ولا كندهنوا بها لي بيبي الصغار، شويه في صدرهم، شويه في نشموا لهم شويه في الانف ديالهم. حتى الطريقه صحيه وكتنفع. هناك وصفه اخرى، كنغليو الماء مزيان ونديروه في كاس صغير ديال الزعتر مطحون، ونخليوه يدير فيزيون مده نصف ساعه. ومن بعد كنصفيوه وكنشربوا على شكل تيزان. نديرو شويه السكر، اللي بغى السكر ولا اللي بغى العسل يدير العسل، شويه العسل. وهذا المحلول كنشربوه في الليل على شكل تيزان. الالم معده، الالم مفاصل، ينشط الدوره الدمويه ويحيد البكتيريا من الجسم، ومفيد بزاف للصحه ديالنا. الوصفه الاخيره وهي كنوضعوا الزعتر مطحون. الا كانت فينا شي جرحه اولا شي سيلان، كيوقف الدم، كيوقف سيلان ديال الدم. وايضا الا كان عندنا لثه مريضه، كنمضغوا هادو هكذا اوراق، كنمضغوهم نمضغوهم مزيان، كيوقف كتوقف نزيف اللثه، مهم جدا. وايضا الزعتر معروف في المطبخ العالمي ومطبخ الدول المغرب، دول البحر الابيض المتوسط، خصوصا في البيتزا اللي هي المشهوره بزاف. كنديرو في البيتزا بزاف، كنديرو في السمك، في الدجاج، في مقبلات، في شرمولات. الزعتر فيه عنده انواع بزاف كثيره، انواع شي 7 ولا 8 ديال الانواع. وان شاء الله تكون هاد الحلقه عجبتكم، ونتمنى كل بيت كل دار يكون فيها واحد البقال صغير او 2 بقالات ديال الزعتر، واحد هكذا وراق وواحد مطحون، لانه مفيد جدا وكينفع الكبير والصغير. الى اللقاء.